بالعلم بل بالأدب تنال أعلى بسم الله الحمد لله درس جديد مع مايكروسوفت وورد 2010. بالنسبه للتيتر غادي يكون ايماج اي كليب ارت. فهنا كيفاش ندخلوا لي زيماج وسط الدوكيومون. اول شيء تنحط كورسور في المكان اللي بغيت ندخل فيه ليماج. مثلا غادي نحط كورسور في وسط هذا المكان قبل مايكروسوفت باوربوينت ونمشي لونغلي انسيرسيون في لو جروب illustration شنو عندي ايماج وعندي ايماج كليب ارت. ففي هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع لي زيماج وكذلك نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع لي زيماج كليب ارت. فكليك على ليماج ونمشي نقلب على لي زيماج ديالي. ففي هذه الحاله مثلا نمشي للبيرو، عندي في هذا الدوسي اللي سميتو ايماج اتولي يمكن لكم تيليشارجيوه من لو سيت. دوب كليك وهنا مثلا باوربوينت كليك على انسيري. اون رومارك بالنسبه لي انا في لو سيستيم ديكسبلوطاسيون ويندوز 7. فكليك على انسيري وهنا تجي لي ليماج. ملاحظ ليماج هنا حاليا بحال فورم دو ديسان. يمكن لي نكليك هاد لي بواني نبدل لا لارجور لا هوتور بحال هكا، يعني نتحكم فيها كيما بغيت. يمكن لي ندير اون بتيت روتاسيون بهاد لو سيركل او اليمين اليسار. غندير انولي باش نرجع ليماج تبقى صحيحه بهذا الشكل. فغادي نصغر واحد شويه سمحوا لي. فهنا ليماج اول شيء جبنا ليماج مزيان، بغينا نديبلاسيو ليماج. مثلا بغيتهاش تكون محطوطه في وسط هاد لا لين بحال هكا، لا بغيت ليماج تكون ديكالي. شنو تنقصد ديكالي؟ غادي نصغر واحد شويه هنايا، غادي نديزومي وغادي نسيليكسيوني ليماج لونغلي فورما. لاحظوا اون رومارك هنا تنكليكي في لو فيد ما تيبانش لونغلي فورما، تنكليكي على ليماج تيبان اوتوماتيكمون لونغلي فورما. فهاد لونغلي فورما تيبان اون باراليل مع ليماج. فاي اوبسيون مثلا اي شيء بغيت نتحكم في وسط ليماج تلقاه في هاد لونغلي اللي سميتو فورما. فهنا في لونغلي فورما في لو جروب اورغانيزي غادي نخدمو بلو بوطون بوزيسيون. لاحظوا هنا بوطون بوزيسيون يعني باغ ديفو هنا اليني سور لو تكست هو اللي خدامين به حاليا، ولكن لا حطيت الكورسور في هاد الاولاني لاحظوا هنا ليماج تمشي على اليسار ولو تكست نقولو يعني il se décale، فتيمشي على اليمين كاين ان ديكالاج دو لو تكست. فنمشي لهنا تنحط ليماج من الفوق على الوسط من الفوق على اليمين. هنا ليماج تجي في الوسط على اليمين ماشي ديال لو تكست ولكن ديال لاباج. غادي نصغر واحد شويه واخا ما غاديش يبان لكم مزيان هنايا، ولكن باش نشرح كليك. لاحظوا هنا شنو المعنى ديالها، انه تجي ليماج وسط ديال الصفحه. فهنا عاوتاني كذلك تجي على اليسار ولكن فين في الاسفل ديال لاباج نفسها. فبغيت نحطها من الفوق مثلا على اليمين كليك هنايا ومن بعد تجي في هاد لابارتي. ملاحظه اون فوا نوصل هنا يمكن لي غادي نصغر شويه هادي، يمكن لي نديبلاسي ليماج يعني ملي نخدم بلي بوزيسيون يمكن لي نديبلاسي ليماج في المكان اللي بغيت ونعطيها بهذا الشكل. مثلا روتاسيون نحطها هنايا على سبيل المثال. غادي نرجعها ندير انولي هكا نجي هنايا. دوطخ اوبسيون يمكن نخدمو بهم هو رونفوي على لين اوتوماتيكمون. فكليك عندي اليني سور لو تكست هي لوبسيون باغ ديفو. عندي كاري هنايا تيحط كاري بمعنى بحال شكل ديال بوزيسيون. رابروشي كذلك تقريبا نفس بحال شكل ديال كاري، ولكن الاختلاف فين غادي يبان في كاري رابروشي مع لي زيماج كليب ارت او ترافير. في هاد لابارتي عندي هنايا غادي نديبلاسيها توجور لي ميم اوبسيون كيما قلت ثلاثه تيتشابهوا مع لي زيماج. هنا هو با هنا مهمه هذه. لاحظوا شمابات مثلا نحط ليماج هنايا اون فوا غادي نكليكي على لو هو لو با شنو تيدير تيحيد لي لين على اليمين واليسار وتيخليهم من الفوق من التحت. فتتكون شمات مهمه بالنسبه للناس اللي تيكتبوا كتوبه مثلا ديال المات او تيرسموا دي شيما ولا دي فيغور، فتيبغي ليماج تكون بوحدها شاده هاد لابارتي وهنا تيكون ان كومونتير ولا تيكون لو تكست تابع ليماج. فهذه لو هو اي لو با في هاد لابارتي. ديغيغ لو تكست كما تتبان لكم ان ليماج اسمحوا لينا ليماج تجي من الخلف ولا ديفون لو تكست ليماج تجي من الامام. موديفي لي بوين دو لابياج هنا تيعطيني واحد لي بوين يمكن لي نفعهم بحال هكا. لاحظوا لو تكست تيتبع هاد لي بوين اللي هنا يمكن ندخلهم بحال هكا. لو تكست تيجي بهذا الشكل. فهنا تيبقى الاختيار لا بغيتو تخدموا بهاد لي بوين اللي عندكم هنا. غادي ندير انولي ونرجع ليماج في هاد المكان كما كانت. يعني من بعد ما شفنا لوبسيون ديال رونفوي على لين اوتوماتيكمون شفنا لي ستيل دو ليماج او لي ستيل ديماج هما هادو اللي عندنا هنا في هاد لابارتي. غادي نجيب نعاني ليماج هنا باش تبان لكم شنو تندير. فعندي فورما هنا اسمحوا لي في لونغلي توجور لونغلي فورما في لو جروب ستيل ديماج. لاحظوا كاين مجموعه ديال لي ستيل تيقدمهم مايكروسوفت وورد. انا غادي ندوز غير الكورسور تيبان لكم لي في لتحت في ليماج يمكن لكم تعزلوا ليماج اللي بان لكم مناسب. مثلا غادي ناخذ نشوفوا شي واحد يكون ايجابي. مثلا خديت غير هذا او اسمحوا لي بان لي واحد فيه الكادر بحال هكا. انا خديت هذا وحطيته
هنايا بور بوينت حطيتها غير في هاد لابارتي. عندكم مجموعه ديال لي ستيل يمكنلكم تيستيهم، زائد لي ستيل عندكم بوردور دو ليماج، هنا بورد بيان لا بوردور دو ليماج و دي زيفي دو ليماج. بوردور دو ليماج كيما تيبان لكم يمكن لي نزيد دي بوردور، لاحظوا تيبان لكم من الكحل او نزيدو في الزرق او تزيدو في اللون اللي بغيتو باش يبان لكم مزيان. غادي نكليكي هنا ونجي ونعطي البوردور شي لون من هاد لي كولور اللي عندنا. يمكن لي نبدل ليبيسور بوردور، لاحظوا تيتبدل في هاد لابارتي. افي ديماج بغيت نزيد ندير لومبر، بغيت نبدل هاد الاشياء ريفليكسيون، لاحظوا غادي يبان بحال واحد الانعكاس. فعندكم مجموعه ديال لي زوبسيون يمكنلكم تطبقوها في وسط ليماج. مثلا اون فوا درت لا لوميير، سوبوزون بغيت نحيد لا لوميير ما عجباتنيش، كيفاش ندير فورما افي دو ليماج، ندخل لوميير وشنو عندي هنا في هاد لوبسيون aucune lumière، تنالوني لوبسيون ديال لا لوميير. اون اوتر شوز هنا شيء مهم، لاحظوا غادي نجي وغادي نعطيها هاد لو سيركل بحال هكا. فعجبتني هاد ليماج، عجبتني تنقصد هاد الشكل، هاد الظل عجبني، كلشي بان لي مزيان، ولكن بغيت ليماج ما عجبتنيش، بغيت نبدل ليماج. فيمكن لي نسوبريمي ليماج. ملاحظه كيفاش نسوبريمي ليماج، كليك سوبريمي بالكلافيي، غادي ندير انولي يعني نحتفظ بليماج. فهنا بغيت نبدل فقط لو كونتوني ديال ليماج، ماشي بغيت نخلي هاد لو سيركل بهاد لونغ يعني هاد الطيل، بغيت نخلي هاد الحجم، بغيت نخلي كلشي الاشياء، ولكن فقط ليماج بغيت نبدلها. لاحظوا كاينين اوبسيون ديما في لونغلي فورما اجوستي، ولاحظوا حطيت الكورسور هذا البوطون شنو مكتوب رومبلاسي ليماج. رومبلاسي لاحظوا غادي نقرا لا ديسكريبسيون، remplacé par une autre image tout en conservant la mise en forme et le format de l'image active. بمعنى كيما تيبان لكم هنا تنحافظوا بهاد لوبسيون اللي سميتها remplacer l'image، تنحافظوا على لو سيرك، تنحافظوا على كاع لي زوبسيون ديالها، ولكن تنبدلوا الكونتون. غادي نتيستيوها، غادي نكليك هنايا نمشي نقلب على ايماج، مثلا نكليكي على سبيل المثال على هاد ليماج انسيري، فتدخل في هاد لابارتي. هنا في حالة ما بدلت واحد شويه يمكن لي ندفعها بحال هكا، نقادها يدويا مثلا بهذا الشكل. فهنا يلا درتو البال يعني تنغومبلاسي اون ايماج با اون ايماج. فهنا لاحظوا غادي ندير انولي، نبقى ديما في هاد ليماج، بغيت نرجع ليماج كيما كانت يعني با ديفو كيما انطلقنا بها. فعندي ديما في لو جروب اجوستي، لاحظوا هنا ان بوطون سميتو ريتابلير ليماج اللي فيه دو اوبسيون، ريتابلير ليماج تترجع كيما كانت، ولكن كاين اون اوتر اوبسيون ريتابلير ليماج، ولكن لاحظوا لا تاي دو ليماج بمعنى ترجعها كما كانت في الشكل الاولاني. فهادو دي زوبسيون كنا نخدمو بهم. غادي نرجع ليماج هنا، وهنا كاين دي زوبسيون اللي نخليها في هاد المكان باش يبان لكم هاد لي زوبسيون اللي عندنا. كوريكسيون لاحظوا يمكن لكم هنا تزيدو دي كوريكسيون، هاد الليموني تيتزاد له لا لوميير او تينقص له لا لوميير، فتيبقى الاختيار ديالكم. كولور نرجعها مثلا بالخضر بحال هكا، تتبدل الشكل ديالها بحال فيها ان ماسك انولي. وهنا افي ارتيستيك، عندكم دي زيفي يمكن لكم تخدموا بهم، مثلا لاحظوا بحال ليفي بحال الماء، ترونسبارونس او نوار اي بلون، هنا دي ايكرون كلير كما كاتبين، فتيبقى الاختيار ديالكم تخدموا بهم. توجور لا درتو شي حاجه بغيت ترجعوا ليماج كما كانت ريتابلير اكزومبل، غادي نجي نرجعها بحال هكا، ندخل بزاف ديال لي زوبسيون، بغيت نرجع ليماج كما كانت ريتابلير ليماج، فتترجع بشكل عادي. اون اوتر اوبسيون كاينه في وسط لي زوبسيون ديال ليماج، مثلا هذه واحد الطريقه غادي نرجعها هنا، غادي نحط كورسور لاحظوا في هذا المكان اللي كاين من الاسفل، ونمشي نجيب اون ايماج عاوتاني، نجيب هاد ليماج انسيري. فهاد ليماج جات في دوزيام باج ماشي مشكل، كنت باغي ندخلها هنايا. فلاحظوا نكليك على ليماج وغادي نجي في لونغلي، ديما في لونغلي فورما في الجروب عندي تاي غونيي، هاد البوطون مهم كليك وعندي غونيي هنا، ولاحظوا تيتزاد واحد دي بواني اون نوار. فشنو معنى غوني؟ لان فين بغيت ناخد جزء من ليماج، فمثلا بغيت ناخد هذا الجزء اللي هنايا، غادي ندفع هذا بحال هكا واحد شويه هنا، هذا نكليكي عليه، لاحظوا كورسور كيفاش تولي بحال واحد التي مقلوب. فكليك هنا مع ليماج ولات صغيره، خديت هذا الاتجاه. اون فوا وصلت مثلا النتيجه اللي بغيت، نكليكي على اونطري ولا نكليكي في لو فيد بحال هكا. لاحظوا تنحافظ غير بلا زون اللي درت لها الديسان. غادي نعاود مثلا غونيي واحد الدقيقه سمحوا لي بحال هكا، نكليكي فكليك، ومن بعد اونغلي فورما في لو جروب تاي غونيي، يمكن لي نكليكي ديريكتومون، وعندي هاد لي بواني تندفعهم بحال هكا. غادي نحتفظ غير على هاد شويه ديال ليماج، ومن بعد يمكن نخدم بها لسبب من الاسباب. كاين دي زوبسيون في غونيي نكتشفوهم، لاحظوا انا غادي ندير ريتابلير لا تاي دو ليماج باش نرجعها كما كانت
نستغربها واحد شويه مزيان. غوني كاين دي زوبسيون. غوني على فورم، بمعنى يمكن ليماج تاخذ واحد لا فورم. نعطي مثال، مثلا بغيتي تاخذ هاد لا فلاش دغوات بحال هكا ونجي ونعطيها دي بور بهاد الشكل. لاحظوا ليماج تولي عندي سو فورم دو فلاش، يمكن لي نتحكم فيها ونحطها في اي بلاصه بغيت بحال هكا هنايا. فعندكم هنا غوني كاين دي زوبسيون ديال غوني. رابورتي هوتور لارجور، لا بغينا نتحكمو فيهم اكثر بيزاج ولا بورتري. فهنا بغيت نانولي غادي ندير ريتابلير ليماج في لابارتي، غادي ندير انولي مغاديش نخدمو بها، يعني كانت غوني اوبسيون باش نكتشفوها. زائد واحد الدقيقه نزومي هاد لابارتي. عندي هنايا مثلا غادي نمشي دي من انسيرسيون لي زيماج كليب ارت. ففلو كنا في ايماج، هنا ايماج كليب ارت، فكليك وعندي دي زيماج كليب ارت كاينين في وسط لوفيس. اون فوا تتانستاليو معاهم هاد لي زيماج كليب ارت يمكن لكم تنزلوه. اون رومارك يمكن لكم تخدموا في الاول وما يبانوش هاد لي زيماج كليب ارت، ففقط كليك على اوكي غادي يبانو اوتوماتيكمون. فلي زيماج كليب ارت مثلا غادي ناخد شي ايماج بحال هاد التراكتور اللي كاين هنايا او هاد الاله مثلا. نفس المثال اللي قلنا لي زيماج تا هما تنطبقوا على هذا، يمكن نبدل ليه نعطيه سو فورم دو سيركل او بهاد الاشكال اللي عندكم هنايا يمكن لي نتحكم فيهم كما تيبان لكم. زائد نبدل ليه بوردور ندير بلصق بحال هكا ونديبلاسيه في مكان معين. سوبريمي كليك سوبريمي. الشيء الايجابي في هادو مثلا غادي ندير فواتور بحال هكا او نكتب سبور اوكي، تيمشي يقلب على لي زيماج اللي عندهم علاقه مع السبور. ملاحظه ما تيمشي لا انترنت لا والو، فقط هو من تنستاليو لوفيس تيتانستاليو مع لي زيماج كليب ارت. فهنا هو عنده بحال اون بيبليوتيك ديماج، فيمكن لي نكتب شي كلمه تيمشي يقلب على لي زيماج اللي عندهم علاقه مع ديك الكلمه. بحال هنا تيجمع لي كاع لي زيماج اللي عندهم علاقه مع لو سبور، كليك على الطوموبيل وهو تيعطيها لي ومن بعد ديبلاسيها. اون ريمارك كاين في الانترنت دي زيماج كليب ارت وكاينين دي سي دي مثلا مكتوب فيهم 5000 ايماج كليب ارت، يمكن الانسان ياخذهم ويخدم بهم.